Sí, vamos, Jorge, vamos. Vale. نسيت مزيان ثماتنا مختاري ما كنغدا بلباو روخة تنطلق المسيرة نسيت مزيان ما رايت مثلا التحقن اخر شنو خنلتحق فيها رخصة التعبئة يجي 5 دقائق كيكون دعاق اللايف تيجي المسيرة حاشدة فرتي ذاك الالوفات نسيت ما الصوت تبرت غايتين خميت تمسان قلماط وملايا نسيت مزيان ما رايت مثلا ذاك بيس باسكوس نقرا ساقا روخة تنطلق المسيرة قادية نوحي كاسكوب يخو الورتين رضوان كان كاسكو بيخونو ¿Cómo se llama? Estamos en el Ayuntamiento de Bilbao. Estamos en el Ayuntamiento de Bilbao. Abando. Justo. Abando. كان لقي اباندو نسيت مزي مره يتمثل غير مزدان بيس باسكوس بيلباو يتمثل التحق كان غايتين باش نسو تبرت النخ المعاناه تعيشنا يتمثل قياريف نسو تبرت العنوان المسيرية قناة ليبرتا بارا لوس بريسوس بوليتيكوس الحرية لجميع المعتقلين السياسيين الباسكيين وفي نفس الوقت مختارين لنشنين مخصنم لنشين غنغيثمثنا المختطفين الرهائن ظلما وعدوانا غير حبوسات المافيا ثم خزاني تعالوي التصهيونيث الثلاثي يعرف السر اللي يعرف روخا غاكم نعقب قل لايف مباشرة روخ يلا كانت نجمع تمسكا ذانيتين ابان دون نعرف نهار هذه الشعشاع ثلاثي يعرف عاش الريف قور الريف قور باسكوس يا المهم 5 دقائق نعقب غاكم اي اثما اشكم يحفظ ربي اجي 5 دقائق نعقب غاكم ان شاء الله انا حمسه قاروخك ثومتنا نسيت ماني ريقي حسن الظن انسيو التبرات المعاناه تعيشنا يتمثلوا جند الرهائن ظلما وعدوانا غير حبوسات المافيا ثم قزانيث تعالوي التصهيونيث قالوا غادي نسيو التبرات اجن 10 دقائق ان شاء الله تنجمع عند يتمثلوا الامن اقشا ضوان سيدنا عيسى يموطن اقشا ميوذن وميقنا اقشا بان دون عريف هذه الشعشع نهارها عاش الريف اقشا غزنية اسبانيا روخ عجاكم نسيو التبرات ني غالقيمة كيكون يقل لايف مباشرة أنا الأسور أومع الشعيبين ودومت يا يوتي يوتي قور الريف قاعرين نخضرهم كاني ماش غنطلق المسيرة نسيتي من نهارها اسنق الازعاج امام دوبو قبوحان انسو التبرات انترناسيونال قوم قشوين بوليس وين اخي انتي سيتي مزيان مثلا غاد التحقنا كنغدا وحينا اباندو قاروخه تنطلق المسيره تيري حاشي داك تيري كتازي 50,000 وفي نفس الوقت العنوان نص قناة ليبرتا بارا لوس بريسوس بوليتيكوس الحرية للمعتقلين السياسيين إباسكوسن وفي نفس الوقت رانشنين غنغيثمثنا الرهائن ظلما وعدوانا غير حبوسات المافيا ثم خزاني التعالوي التصهيونيث عاش الريف لا برات نروح كنت نسيوض قاعدة تلتحق نديوذان
تاقشيبون دانا عريفه 100 الشعشاع روح اشكم يحفظ ربي العالمين. والله ما نسغد بالله الى الامام حتى نمثوا والله ما نسغد خميني توقع نقد ما تنضر اروك شي حاجه غاكم تعقبوا صافي اللي غتقيم غاميه. اما البعض في الريف باعوا ضميرهم للاحزاب. السنه من جانا مرادنا معليش التاريخ لم يرحم احدا ومن بعد نحاسب نشي والله حما نحاسبيتن. اقايث مثلا تلتحقنت اقشا رجلوس الميدان اقشا غنطلق روك شي حاجه ونقرسني مره يثمثنا كيوسنا بالباو نمشينا قنغدا كينا وحينا باندو صارع وستاسونا باندو قنغدا روح نسيو التبرات اقش رجلوس الميدان وين طوانسان وين كلشي باش تسيو النبرات خميني تمسان قد ما تنسان لا نشينا زوناوض تسمى انا وغايج الوعي اني ري امي ودانا اقوين تيمغاري نسان وين دي حنجانسان غاسن قضيه مشتركه غاسني جومنوس هو يا شنو نسيتي ماني ريرا نشين كي مستوى كي قريب العاجل نرمد الزاكسن ما معنى النضال اشكم يحفظ ربي العالمين قنغدا والله ما نسغد. عاش الريف قورا بايس باسكو شحال كوندي وذان روك شي حاجه تنطلق المسيره باش نتوضاو يا ويا عيوز مرادنا عيوز لا شكايو ماشي حفظ ربي العالمين يجوزوا ذنب قراني مره يتمثل جنك ياريف. سعد ارجع حتى باش نتوضا شي ارجع حتى دمون الدراري نسيتي مزيان راه يتمسن مي غاجا الغيره خريف التحق ثاني تينا يتمسن باش نسيو التابرات يرقنوس الميدان باش السن معاناه غنسيو التابرات يرقنوس الميدان باش السن يا من يتوقع لنا قد ما تنض اشكون يحفظ ربي. عطي شي كلمه لي تعطي شي كلمه اقشا ومثلا رضوان سويق قالوا شي كلمه. تحياتي لكل الحرائر والحرائر في كل اينما تواجدوا. المهم احنا هنايا في بلباو اليوم التظاهره من اجل الحقوق ديال المعتقلين السياسيين ديال البايس باسكو. حنايا باسمنا كحراك الريف او جزء من حراك الريف بلباو كنقترحوا على كل الشباب والنشطاء ديالنا اللي موجودين في المنطقه ديال بايس باسكو انهم يشاركوا الى جانب المجتمع الباسكي من اجل باش يعرفوا بالقضيه ديال الريف ما يمكنش نعرفوا به عن طريق غير الشعارات بتريفيت وبالعربيه بقدر ما اننا خصنا نعملوا العمل ديالنا الى جانب الشعوب اللي كنعيشوا معاها سواء كنا هنا في بايس باسكو ولا في كاتالونيا ولا في اي مكان في الدول الاوروبيه. فلهذا فوس هذه هي الشعار الحقيقي. فوس هو ميدانيا ماشي في الوراق ماشي في الفيسبوك ماشي هو اللي غادي يحررنا المختطفين ديالنا. عاش الريف ولا عاش من خانه. عاش الريف انت قال لومتنا انا على لومتنا نور الدين من سناري في الشكوتي ايش الكلمات ومتينو ايش الكلمه خمسه قراني زي الارض الصامده بلاد الباسك تحيه مره يتمثل غيريفيين ماني مجان سواء غارف يعرف غفر ولا غارة نقرص جن تحيات مغاز زي بايس باسكو وشنين مكبزاره من نسيت باش نساهم في مشاركه ديال المسيره يتنظم المجتمع السياسي والمدني في بايس باسكو من اجل المعتقلين السياسيين بطبيعه الحال ونغتنم الفرصه باش نسافر شنين من اجل المختطفين في السجون الذل والعار المخزنيه وبالتالي نتدعو جميع الاحرار في بايس باسكو يلتحقن ممكن يلتحقن باش هذا السجن حضور لسان لانه نشنين المجتمع الباسكي الحدث جيت بزاف لانه دين القواسم مشتركه كيف المجتمع الريفي وبالتالي خصنا بنادم غادي يخلق علاقات غادي يخلق روابط اواصر جان المجتمعات ذات وقائل الحريه بالكرامه والانعتاق
وبالتالي مشنين بطبيعه الحال ممكن غنسيد المساهمه المتواضعه والمسار طويل، ونتوعدكم انه هناك خطوات جباره ديال المستقبل سواء على المستوى القريب او المتوسط او البعيد. والسيتي مغمار الاحرار دي بايس باسكو تفاعلنا كيف ناخذ مبادره النهض، لانه مشنين فعلا بدون جماهير شعبيه ريفيه حره ما يمكنش نخلق شي حاجات، وبالتالي المسؤوليه للجميع. الحراك ولا القضايا الريف هي الملك لجميع الريفيين على اختلاف انتماءاتهم، ولكن نسيتم ان نفهم الرساله شنين دي ريفيين مره، ولكن شنين العدو هو ذر مخزن. وان كان بعض للاسف الشديد بعض الاخوان الريفيين سواء لاقي بايس باسكو ولا اوروبا استهدفنا بطرق مباشره غير مباشره يقارصن بانك نوجهوا لاعدائنا شنو عدو ذر مخزن. وبالتالي شنين القيم الاخلاق والقضيه الريفيه تجعلنا انه نتعامل بنفس المثل، وبالتالي دائما القضيه الريفيه فوق كل اعتبار. والسيتي بغات تفهم الرساله مليح شنين الناس اعداء لاحد والاعداء كذلك، شنين تحب الريف ونتوعدكم انه توجد زماننا، وبالتالي نلقى لكم بان بدون جماهير شعبيه بدون اصوات حره شنين لا نساوي شيء بدون جماهير شعبيه. وبالتالي الحراك هو ملك الجميع، القضايا الريف هي ملك الجميع. والسيتي مغترين بالموعد دائما اكيدنا. وتحيه زياره جويه. عاش الريف ما ريت ما تنتقى نور الدين هاي قدر لي ها واحد هذا باش توضا. عاش الريف واش يسوي نتخاف مليح الدراري مراد المهم قول الريف. قاروك شي عجاج 5 دقائق 10 دقائق تنطلق المسيره. وكيل القضعه واخا راكم تعقبوا صافي يتما روخيش 5 دقائق اديري كيكون قال لايف نسيت مزيان رايت مثلا باش بارطاجان باش تو تبرات النغ كنوس الميدان باش نصيو تبرات النغ الحقيقيه روح غادي نكس كلشي لافيتات النغ تصور المختطفين نصيو تبرات كنوس الميدان اللغه نسان ونشني قراكم قول والله ما نسغد بالله ما نقطع راياس حتى الموت احمي غنهوس ودوشار روح نيقم ذاك من تقسم مادام على قنق احياء انت عيش مشينا قنغذا اشكم يحفظ ربي العالمين اجوازوا ذمقرا مره ايتماثل الجنك يعرف روخيش 5 دقائق اكم تنعقب صافي اشكم يحفظ ربي